زرجينه ومنظم اكسجين مثبت ويسموه تراب. الاتش زرجينه واتش صاروره تعرفوا من اللون منظم الاسيل لونه احمر ومنظم الاكسجين لونه ابيض. او لو ما لقيتش الوان لازم تلاقي جوه العداد وحده قراءه الجهازات المشتعله الاسترين بيتقاس بالبار. جوه العداد الاقي كلمه بار بي اي ار ودي وحده قياس الجهازات اللي بتشتعل. اتفقنا؟ الاكسجين بيتقاس بالكيلو جرام على السنتيمتر المربع. يبقى جوه العداد الاقي كيلو جرام على السنتيمتر المربع يبقى ده بتاع جي والتاني بتاع عندي عدد القطع واللحام. عندي بوري لحام وبوري قطع. ده بوري لحام وده بوري بنستخدمهم في خلط في خلط الغازات لاظهار المعادن. ده وده بنستخدمهم في خلط الغازات لاظهار المعادن. طب بتاع القطع يبقى بيعمل ايه؟ بيقطع. والتاني بتاع اللحام بيعمل ايه؟ يبقى بوري لحام وبوري قطع. عرفتهم منين؟ الحجم الكبير بتاع القطع والصغير بتاع اللحام. الفرق بينهم ايه؟ غير الطول والعرض. في الفونيا في بور القطع زاويه قايمه عشان تعمل ايه؟ يحصل تركيز، تعمل تركيز الراجل الحركه كلها مع بعضيها. اما في اللحام عندي الرمح دوت او الفونيا دي على شكل زاويه منفرده كده عشان تبدا تصل اكبر سطح ممكن من المعدن اللي انا بلحمه. يبقى ده بوري لحام وده بوري قطع. عندي دي يا جماعه بالقوس الكهرباء اسمها ايه؟ بنزة اللحام. بنزة اللحام واصل فيها القطب الموجب واصل فيها القطب الموجب وكل مهمتها ان هي بتمسك الالكترود ويلدنج او سلك اللحام. سلك اللحام اسمه ايه؟ الكترود ويلدنج او سلك اللحام. كل مهمه تمسك اللحام ان هي تحط فيها القطب الموجب وتحط فيها الالكترود ويلدنج او سلك اللحام. مهمتها ان انا هوصل فيها الالكترود عشان ابدا اصله في المنطقه اللي بتفصل القطعتين عن بعضهم. خلاص يبقى البنسة كل مهمتها ان هي بتمسك الالكترود وتوصل فيها القطب الموجب. عندي استخدام قبل شاكوش الوشمه. شاكوش الوشمه او شاكوش اللحام بنستخدمه في الضغط على اللحام. ليه؟ قال لك عشان نشيل الرواسب. يبقى شاكوش اللحام نستخدمه ايه؟ في ازاله الرواسب فين؟ على اللحام. عندي عدد الحمايه بالنسبه للاكسجين والقوس الكهربي. القوس الكهربي بنستخدم قناع من الفبر. قناع من الفبر ليه؟ عشان في غازات بتنبعث من القوس الكهربي بتأذي العين والراس. يبقى المره دي بالقوس الكهربي هنستخدم ايه؟ قناع من الفبر. اما في الاوكسسترين مفيش غازات فهنستخدم نضاره لحام الاوكسسترين. خلاص؟ اخر حاجه عندي اللاقط بنستخدمه في مسك الشغل. خلاص على كده. اسمه ايه؟ مش انا اللاقط. عايز بقى انت نفسك تقول معايا. انت نفسك تقول معايا. ده ايه بقى يا جماعه؟ منظم الاستريم بيختلف عن منظم الاكسجين بايه؟ اللون. اول حاجه اللون. بعد كده الزرجينه بتاعت الاستريم مثبته بين الزرجينه الاكسجين مثبته البواري. ده بوري ده بوري. الفرق بينهم الاثنين ايه؟ الزاويه بتاعت الفونيا او الرمح. بنسك فايدتها ماسك العمود اللحام. ماسك الالكترود لاظهار الالكترود في المنطقه اللي بتفصل القطعتين عن بعضيهم. البنسه دي بتحمل قوس الكهرباء والاكسسترين. قوس. قوس طبعا. القوس في الاكسسترين بنستخدم البوري. عدد الحمايه ده ايه؟ قناع من الفبر. فايدته حمايه العين والراس من الغازات المنبعثه من القوس الكهربي. اما في الاوكسسترين بنستخدم نضاره لحام الاوكسسترين. اخر حاجه عندي اسمه ايه؟ سلك اللحام. سلك اللحام. بس الانجليش بقى الالكترود. عايزك اقول لك على حاجه مهمه جدا وانت بتمتحن مع الدكتور صابر بالذات يا ريت تقول كل حاجه بالانجليش. طب انا اعرف الانجليش منين؟ هتلاقي نهايه الكتاب بتاعك كده هتلاقي في قاموس للعدد اليدويه اللي استخدمتها في الورش كلها. خلاص يبقى ده سلك اللحام اسمه الكترود ويلدنج او سلك اللحام. مكنه اللحام اسمها يا جماعه؟ مكنه اللحام اسمها ايه؟ ترانسفورمر. مش كده؟ في اللحام بنستخدم مكنه اللحام بتاعتنا اسمها ترانسفورمر. اما في الاوكسسترين بنستخدم الايه؟ الانابيب والاسطوانات اللي ورايا دي. الانابيب والاسطوانات الاوكسي. اتفضلوا يا جماعه. سامي ثانك يو.